فاجأتك الثورة؟ لا تفزع، إياك أن تخاف من مشهد ملايين المتظاهرين الغاضبين. اهدأ بلا صياح، الوضع ريلاكس خلاص. التقط أنفاسك وتمالك نفسك. اعلم أن الثورة حالة استثنائية، لحظة إنسانية نادرة يتصرف فيها الناس بشجاعة ويندفعون إلى الموت دفاعا عن حريتهم وكرامتهم. الثورة استثناء، والقاعدة أن الناس يتقبلون الظلم خوفا من القمع أو طمعا في مصالحهم الشخصية. والدليل على ذلك أن عدد الثورات قليل للغاية في تاريخ الإنسانية. لقد وضعتك الظروف على قمة السلطة، فلا تخف من هدير الجماهير الغاضبة في الطرقات. اشبه بثيران قوية هائجة، وأنت المروض الماهر الذي سيتمكن بضربات محسوبة بارعة من السيطرة عليهم وإدخالهم في أقفاصهم مرة أخرى. دخلهم في علبهم يا فردة. فإذا كنت تريد أن تقضي على الثورة، عليك باتباع الخطوات التالية. أولا، احتفل بالثورة ولعن الدكتاتور المخلوع. يجب أن تعلن إدانتك الكاملة للعصر البائد. إن شاء الله الحكومة حتكون حكومة مدنية تماما، حتكون حكومة مدنية يتوافقوا الكيانات السياسية. إحنا ما بنملأ أي حاجة ولا نعين، إحنا بس الرعاية، لكن لن نتدخل، حنكون بعيدين. أنت بالطبع متعاطف مع الدكتاتور السابق، رفيقك وصديقك على مدى عقود 30 سنة، يعني عشرة يا حبيبنا، أكلتوا فول سوا، فاتنوا سوا يا حبيبنا عنك. لكن قدام الناس يجب أن تهتف مع الثورة وتلعنه، تقول الدكتاتور الرئيس المخلوع. الاعتقالات جارية لرموز النظام المخلوع. سوف يصدقك الشعب فورا. لن يفكر أحد في أنك صاحبت الدكتاتور المخلوع 30 عاما فلم تعترض مرة واحدة على جرائمه. بالمنطق كده يعني ما ممكن 30 سنة انت ما قلت له بالشا كلام انت بتعمل فيه ده ما كويس يا فردة. لا تسرف في لعن الدكتاتور حتى لا تثير الشكوك. ما تنبذوا كثير، مرة مرتين بس كفاية. لكن عليك بالاحتفال الدائم بالثورة. يجب أن ينام ويستيقظ المواطنون على أناشيد الوطنية والاحتفال بالثورة. أولا لأنهم سيشعرون بأن الثورة قد نجحت، بالرغم من إنها لم تحقق أي هدف من الأهداف المرقت له. أوكي، أنت عارف، أنا عارف، كلنا عارفين. الخطوة الثانية، احتفظ بالنظام القديم كاملا. إياك أن تخضع لمطالب الثوار وتغير شيئا من النظام القديم، ذلك خطأ فاحش. في البداية سيضغطون عليك بشدة، انتظر حتى تصل ضغوطاتهم إلى ذروتها، ثم قم بتغيير شيء صغير شكلي لا يمس بقواعد النظام القديم. قل لهم ما دايرين عمك ده اسمه منو الميسكول ده، ولا نسيت اسمه جبت لهم رئيس للمجلس العسكري ما عجبهم، غيروا. قل لهم ده كله عشان عيونكم يهون. كل أهل السودان كأنه السودان في حدقات عيوننا نحن انتوا مش عارفين ان انتوا نور عينينا ولا ايه؟ صحيح ولا الراجل يعني ما في ذاته، يعني جاء 24 ساعة شالوه برا ولا معلش. ماذا يفعل ربان السفينة إذا شارفت على الغرق؟ إنه يلقي إلى البحر ببعض الأشياء الثقيلة حتى تسترد السفينة توازنها. اختر بعض الشخصيات السياسية المكروهة من الشعب، اقبض عليهم وقدمهم إلى المحاكمة. حتى الآن الرئيس المخلوع موجود بالسجن، ومعظم رموز النظام السابق الذين تم القبض عليهم موجودين في سجن كوبر. يجب أن تكون محاكمتهم بطيئة معقدة كثيرة الإجراءات حتى ينسى الناس في النهاية الغرض منها. تذكروا حسني مبارك؟ أوكي، حاكموه حاليا قاعد برا، يعني امور ظابطه، موضوع ما خطير يا فرد. اجتمع مع الكيزان واشرح لهم انك لن تتخلى عنهم. 30 سنه قدبت عليكم، فردنا نحن. قل لهم ان احدا لن يؤذيهم، وان محاكمتهم مجرد اجراء سياسي لامتصاص غضب الشعب. وقعت لك الحركه دي؟ اجعلهم ينعمون بحياه مترفه وكانهم ما زالوا يعيشون في قصورهم. اياك ان تتخلى عن اعضاء النظام القديم، هؤلاء هم
هم جنودك المخلصون، لو فرطت فيهم لن تجد لهم بديلا، وستجد نفسك وحيدا بلا سند أمام شعب غاضب. إن القاضي الفاسد الذي تملي عليه الأحكام بالتليفون، والمذيعة الشهيرة التي تتلقى يوميا تعليمات الأمن، وضابط الشرطة الجلاد الذي يعذب ويقتل عشرات الناس دفاعا عن النظام، هذه النماذج نادرة، إياك أن تضيعها من يدك. اجتمع بهم سرا وأكد لهم أن النظام القديم كما هو، ثم أجزل لهم العطاء حتى يتفانوا في الدفاع عنك. كانوا قاعدين بيطبلوا اللي قبلك حيطبلوا لك أكيد. وأهم ناس في الجماعة دي منو؟ شيوخ السلطان يا فردة. عبد الحي أثناء المظاهرات أن المساجد ما جعلت للصيحات بتأييد موقف سياسي أو معارضته. وأخيرا أقول بأن واجبا على الناس أن ينزهوا بيوت الله عز وجل عن الخلافات السياسية وعن الخلافات المذهبية. عبد الحي بعد ما سقطت رسالة أتوجه بها إلى الحكام الجدد لئلا تذهب بهم الظنون. يا رئيس المجلس العسكري ويا نائبه، يا من وليتم حكم هذه البلاد، إياكم ودين الله. دين الله خط أحمر، الشريعة غاية الغايات، لا نقبل مساسا بها ولا تعديا عليها. إياكم أن تستمعوا لهذه الأصوات المنكرة، أصوات قوم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. قوم شوف شغلك يا أخي، قوم شوف لك شغل، قوم يا شماشي، قوم يا عاطل، قوم يا ملحد يا مرتد، قوم على حالك. الخطوة الثالثة: اترك الأحوال في البلاد تتدهور حتى تصل إلى الحضيض. أنت لازم تفهم الثورة دي حصلت كيف يا فردة. لقد كان المجتمع منقسم إلى 3 أقسام: كيزان وناس منتفعين من النظام الفاسد، مواطنين عاديين تحملين الضيق الحاصل ده، والثوريين، وديل هم اللي قوموا الثورة دي وخلوا بقية الناس تنضم لهم. أوكي؟ الثوريون كان عددهم قليلا وتأثيرهم ضعيفا لأن النظام كان يقمعهم باستمرار. القطاع الأعرض من الشعب كان ينتمي إلى الناس العاديين الذين كانوا متضررين من النظام لكنهم لا يملكون شجاعة على الاعتراض. الناس دي كلها تقول لهم صف بنزين كلهم بيكيفوا فيه، صف صرافة بالله في صرافة عليها فيها قروش، صف عيش نحن لاقين عيش أصلا نقيف في صف العيش يا فردة. لقد حدثت الثورة عندما نجح الثوريون في إقناع العاديين بالانضمام إليهم. يجب أن تضغط على الناس العاديين حتى يعودوا إلى مقاعد المتفرجين. يجب أن تتفاقم الأزمات في كل مكان. أقطع الكهرباء يا فردة، أقطع الموية يا فردة، بنزين في المصفى برضو أقطعه يا فردة. أوكي؟ وبعدين شيل اللوم ده كله ألقيه على الثوريين القاعدين في حتة القيادة العامة دي، قول هم المعطلين البلد، هم الموقفين حركة التنمية، وهكذا وهكذا. نحن لغاية الآن ولغاية اليوم كدعم سريع دافعين $1,27,000,000، وده بالإثبات والورق موجود، وبنك وزارة المالية موجود، وبنك السودان موجود. دفعنا كل احتياجات البلد من مشتقات بترولية، قمح، دواء، دفعنا $10,000,000 لكن ما صلحت المطبخ. سؤال: من وين المبالغ دي بتجيبوها؟ مش كده؟ عندنا قواتنا البرة، مرتبات البرة، عندنا حاجات خاصة بينا في شراء الذهب ومصانع الذهب، والحساب بيجمع عشان انت تكون عارف. رابعا: اضرب وحدة الثوريين وفرق بينهم. اعلم أن الثوريين أعداؤك الحقيقيون، إنهم لا يثقون بك وسوف يدركون أبعاد مؤامرتك منذ اللحظة الأولى. يجب أن تشق صفوفهم. استعن بتقارير الأمن لتفهم اتجاهاتهم الفكرية والسياسية. ستكتشف أنهم مختلفون ولكن اتحدوا في الثورة من أجل إسقاط النظام. اصطنع قضية، اجتمع مع المجلس الشعبي، اجتمع مع حزب الفكة، اجتمع مع أنصار السنة، ديل كلهم عشان شنو؟ عشان تفرق الناس من موضوع الثورة. أي ناس تمشي معاهم قول لهم والله أنا معاكم يا فردة، إيه ما نقص. اتحاد المهنيين ده يجيك بيا والله أقول لهم والله أنتوا لا تمثلوا الشعب يا حبيبنا. حسي في ناس جداد طلعوا كده اسمهم الشباب الثوريين، كان أنا برضو داير أتكلم معاهم، ديل بيمثلوا الناس اللي قاعدين في الاعتصام، ده ذاتهم عندهم في اعتصام. نحن ما دايرين فتنة، نحن دايرين نصل لاتفاق. اعترفنا بهم، قلنا نمثلوا، هم اللي حركوا الشارع ما ننكر، هم اللي رتبوا الشارع ما ننكر، لكن بيمثلوا 35 مليون في الشعب السوداني كله. نقول الشعب السوداني دايرين رايك. وهسي أمس قلنا لهم التفويض، شكل التفويض
لازم يجونا التفويض، لازم تكون مفوض من الشعب السوداني. فنحن الآن ملتزمين بالتفاوض، ملتزمين، لكن لا فوضى بعد اليوم. الخطوة الخامسة: حاصر الثوريين وشوه سمعتهم. يجب أن تملأ حملة واسعة منظمة من أجل تشويه سمعة الثوريين. ديل خونة، ديل عملاء، ديل مرتزقة، ما تدوم فرقة. الأمر أسهل ما يمكن، فلديك أتباعك من الإعلام والشرطة والقضاء وجهاز الأمن والمندسين والجداد الإلكتروني. الخطوة الثالثة: وجه ضربتك القاضية. انتظر حتى تسوء الأحوال الاقتصادية والأمنية بشدة، عندئذ سيكون الناس العاديون قد انهارت معنوياتهم وبدأوا يكرهون الثورة فعلا. عندئذ صارح الشعب بأن الأزمة طاحنة وأن الحالة ستزداد سوءا. اسمهم ايه عشان نسيت انا؟ الشعب. ايوه الشعب، أيها الشعب، لقد قمنا اسمها اللي احنا قمنا بيها الثورة. لقد قمنا بالثورة من أجلكم وفي سبيلكم، ولم نتعاطى مع ما كان يريد ثم اطلب من المواطنين أن ينقطعوا عن التظاهر والاعتصامات حتى تهدأ الأحوال وتدور عجلة التنمية. بالطبع لن يتقبل الثوريون التوقف عن التظاهر، إنهم الآن يشعرون بأنك خدعتهم وسرقت الثورة. إنهم يدركون أنك تظاهرت بحماية الثورة، لكنك في الواقع احتويتها وعطلتها عن تحقيق أهدافها. سينزل الثوريون بأعداد قليلة ويتظاهرون من جديد ويهتفون بسقوطك. وعندما ترى الناس العاديون الذين كانوا يوما ما مستعدين للموت من أجل الثورة يلعنون الثورة، عندئذ فقط تكون قد أتممت المهمة بنجاح. امنح نفسك أجازة، أنت تستحقها يا عزيزي. احتفل وافخر بإنجازك، لقد نجحت في القضاء على الثورة. وإن اللبيب بالإشارة إيه يفهموا، وبيعمل سبسكرايب ولايك وشير. ملحوظة بس، المقال ده كتبه واحد مصري اسمه علاء الأسواني، بيتكلم عن الثورة في جزر القمر والمالديف. ما عندها أي علاقة بالثورات الحاصلة في مصر ولا السودان. ما تسقطوا الحاجات على حاجات ساي. أوكي. في النهاية بقول لكم شكرا لكم للمتابعة. انتظرونا الخميس الجاي بمشيئة الله. معاذ عثمان داق جرس. سلام عليكم.